بسم الله الرحمن الرحيم ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما، وأرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه، وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. أيها الإخوة الكرام، لا زلنا في اسم المحسن، فقد ورد في صحيح مسلم من حديث شداد بن أوس أن النبي صلى الله عليه وسلم يقول: إن الله كتب الإحسان على كل شيء، فإذا قتلتم فأحسنوا القتلة، وإذا ذبحتم فأحسنوا الذبح، وليحد أحدكم شفرته فليرح ذبيحته، حتى لو قتلت حية أو قتلت عقربا إن الله كتب الإحسان على كل شيء. أيها الإخوة، الإنسان خلق للجنة، فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى. صدق أنه مخلوق للجنة، وهذه الدنيا دار إعداد، دار تكليف. سمى الله الجنة الحسنى لأن فيها الكمال المطلق، لهم ما يشاءون فيها. أما الدنيا فطبيعتها الكدح: يا أيها الإنسان إنك كادح إلى ربك كدحا فملاقيه. نظام الدنيا شيء، ونظام الآخرة شيء آخر. نظام الدنيا هي دار تكليف، نظام الآخرة دار تشريف. نظام الدنيا دار عمل، نظام الآخرة دار جزاء. الحسنى مبنية على قوله تعالى: لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد. أي شيء تطلبه وأنت في الجنة هو بين يديك. لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد، لأنه دفع ثمن الجنة في الدنيا. في الدنيا أودع الله فيه الشهوات، أعطاه حرية الاختيار، سخر له ما في السماوات وما في الأرض. للذين أحسنوا الحسنى. فالذي صدق أنه مخلوق للجنة يتقي أن يعصي الله ويبني حياته على العطاء. يعني لو سألتني عن فرق صارخ للمؤمن عن غير المؤمن، حياته مبنية على العطاء. قمة سعادته في أن يعطي لا أن يأخذ، وغير المؤمن قمة سعادته في أن يأخذ. لذلك الأنبياء أعطوا ولم يأخذوا، والأقوياء أخذوا ولم يعطوا. للذين أحسنوا الحسنى وزيادة. وأما من بخل واستغنى وكذب بالحسنى، الذي كذب أنه مخلوق للجنة واعتقد أنه مخلوق للدنيا استغنى عن طاعة الله وبنى حياته على الأخذ. وأنت ببساطة يمكن أن تكتشف ما إذا كنت من أهل الدنيا أم من أهل الآخرة. من أهل الدنيا يسعدك أن تأخذ، وتتوهم أنك ذكي جدا حينما تأخذ ما ليس لك، ويسمى عند الناس شاطراً. أما إذا أسعدك أن تعطي فأنت من أهل الآخرة،
إذن الحسنى هي الجنة، ثمن الجنة للذين أحسنوا الحسنى. كما أن الله محسن، ينبغي أنت أيها المؤمن أن تتخلق بهذا الكمال. أنت أيها المؤمن ينبغي أن تتخلق بهذا الكمال، أن يكون عملك مشمولاً بالإحسان. يعني أعطي دون أن تمن، عاقبت عاقب دون أن تحقد، عملت اعمل عملاً متقناً، زرت كن متواضعاً، لا تصغر دنيا هذا الإنسان في نظره، انقله إلى الآخرة. يعني قضية الإحسان ما بعتقد في شيء أوسع منها. يمكن أن تحسن وأنت تعاقب، أن تحسن وأنت تمنع، أن تحسن وأنت تعطي، أن تحسن وأنت تقاتل. إن الله كتب الإحسان على كل شيء، حتى لو قتلت حيواناً مؤذياً أمرك الله بقتله، ينبغي ألا تعذبه. هذا شأن المؤمن. يعني المؤمن يحتمل أن تكون السمكة في أعلى درجات الحركة ثم يأخذ أحشاءها وينظفها قبل أن تثبت. قال: فإذا وجبت جنوبها، بعد أن تخرج روحها تماماً وتستقر وتثبت، الآن نظفها. فإن الله كتب الإحسان على كل شيء. أيها الإخوة، الآن الآية الكريمة: ومن يسلم وجهه إلى الله وهو محسن. المعنى دقيق جداً. لن تستطيع أن تقبل على الله إلا إذا كنت محسناً. يقول لك أحدهم: لا أخشع في الصلاة. إن كنت محسناً تخشع في الصلاة. وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين. الذي استقام على أمر الله وخضع له في الصلاة يشعر بهذه الصلة. الصلة لها ثمن. ومن يسلم وجهه لله وهو محسن. يعني المؤمن الدعاء سهل عليه والخشوع سهل عليه لأنه محسن. يعني الإحسان لف أعماله كلها. من حديث عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال عليه الصلاة والسلام: الإحسان أن تعبد الله كأنك تراه. أنت لاحظ نفسك، إن جاءك ضيف من علية القوم، ضيف محترم جداً، يعني فهم على علم، على قوة، على تفوق، على أخلاق، جاءك زائراً، هل يعقل أن تجلس أمامه بثياب متبذلة؟ ما بتقدر. هل يعقل أن تجلس أمامه وتضع رجلاً على رجل؟ ما بتقدر. هل يعقل أن تجلس أمامه وتعبس بالسبحة؟ ما بتقدر. هل يعقل أن تقول كلام لا يليق؟ ما بتقدر. أنت أمام إنسان من علية القوم، تضبط كلامك، تضبط جلوسك، تضبط ثيابك، تضبط حركتك. يعني إنسان دخل لبيت بتلاقي نظره بجهة واحدة، أما لو تطلع هكذا وهكذا وهكذا، ليس من أدب الضيف أن يزيغ البصر. ما زاغ البصر وما طغى. نعم. لذلك الإحسان أن تعبد الله كأنك تراه. وأنا أقول لكم أيها الإخوة، أفضل حالة من حالات المؤمن أن تشعر أن الله معك. لذلك استحيوا من الله حق الحياء. قالوا: وما حق الحياء؟ قال: أن تحفظ الرأس وما وعى، والبطن وما حوى، وأن تذكر الموت والبلى. الإحسان أن تعبد الله كأنك تراه، فإن لم تكن تراه فإنه يراك. هذا حال المراقبة. والله أيها الإخوة،
هناك آيات في كتاب الله تكفي. إن الله كان عليكم رقيبا. يعني أنت مع إنسان لو وصل إلى سمعك أنك مراقب من قبل إنسان، مراقب من قبل إنسان، يعني تضبط حركتك ضبط. إذا ماشي على رصيف وإلى جانب هذا الرصيف سفارة تنتقل للرصيف الآخر لأنك مراقب، هذا شأن المراقب. فأنت حينما تشعر أن الله معك وأن الله يراقبك، هذه درجة بالإيمان عالية جداً. هذه الدرجة تقتضي الانضباط. أنت حينما تحس أن علم الله يطولك وأن قدرته تطولك، لا يمكن أن تعصيه، لا يمكن أن تعصيه، تكون عندئذ محسناً. وقد ضربت لكم من قبل هذا المثل. يعني إنسان مواطن من الدرجة العادية أو الدرجة الثانية وقف على الإشارة الحمراء، والشرطي واقف والضابط واقف وشرطي آخر على دراجة واقف، فالأول يضبطه، فإذا خالف الثاني يلحقه، والثالث لئلا يتواطأ هذا الشرطي مع هذا المواطن وهو من الدرجة الثانية. هل يعقل أن يخالف؟ مستحيل، مستحيل. مع إنسان مع واضع قانون السير لا يمكن أن تخالفه، لأنك موقن أن علمه يطولك عن طريق هذا الشرطي وعن طريق الشرطي الثاني وعن طريق الضابط في السيارة، وأن قدرته تطولك. تسحب منك الإجازة، تصادر السيارة مثلاً. أنت مع إنسان من بني جلدتك لكن علمه يطولك وقدرته تطولك، لا يمكن أن تعصيه. لكن بحسب الواقع في إنسان يخالف الإشارة الساعة 3 ليلاً لأنه علم واضع القانون لا يطوله، وقد يخالفها في 4 النهار إذا كانت قدرة واضع النظام لا تطوله. إن طالك علمه أو طالتك قدرته لا يمكن أن تعصيه. أما إن توهمت أن علمه لا يطولك وأن قدرته لا تطولك يمكن أن تعصيه. فكيف مع خالق السماوات والأرض؟ لا تخفى عليه خافية، يعلم خائنة الأعين. يعني كتوضيح لهذه الآية، طبيب أمامه مريضة وقد سمح له الشرع أن ينظر إلى مكان المرض، لو اختلس نظرة إلى مكان آخر لا تشكو منه. ليس في الأرض كلها، في الأرض جهة يمكن أن تضبط هذه الخيانة إلا الله. يعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور، مطلع عليك. تتكلم يسمعك، تتحرك يراك، تضمر شيئاً يعلمه، لا تخفى عليه خافية. هذا مقام الإحسان. حينما تشعر أن الله معك، لكن معك بلطف، سميع بصير عليم. سميع إذا تكلمت، بصير إذا تحركت، عليم إذا أضمرت. مقام الإحسان أن تعبد الله كأنك تراه، فإن لم تكن تراه فإنه يراك. هو محسن، محسن في كل شيء. الدليل الذي أحسن كل شيء خلقه. يعني هذا الصوص الذي في البيضة كيف يخرج منها؟ ينشأ في منقاره نتوء مؤنف حاد يكسر بهذا النتوء البيضة، فإذا خرج منها ضمر هذا النتوء. هل هناك من إحسان أدق من ذلك؟ في منقار الصوص وهو في البيضة كيف يخرج منها؟ ينمو له نتوء مؤنف كالإبرة تماماً من أجل أن يكسرها، يكسر القشرة بهذا النتوء.
فإذا خرج من البيضة ضمر هذا النتوء وتلاشى. بطحال الرضيع كمية حديد تكفيه عامين، لأن الحليب ليس فيه حديد. أحسن كل شيء خلقه. قرنية العين شفافة، تنفرد بنظام تغذية خاص، تتغذى لا عن طريق الشعريات بل عن طريق الحلول. الذي أحسن كل شيء خلقه. الماء بدرجة -4 يتمدد، لولا تمدده لما كان هذا الدرس، ولما كانت هذه البلدة، ولما كان إنسان على وجه الأرض. الذي أحسن كل شيء خلقه. الصقر يرى 8 أمثال الإنسان، أنه في أعالي الجو، يرى طعامه في الماء وهو في أعالي الجو. الإنسان يرى، أما الصقر سوف يغامر ويسقط من أعالي السماء ليأكل. فإذا ما كان بصره حاد يرى طعامه على سطح الأرض وهو في أعالي السماء، لا يكون خلقه حسناً. الحديث عن الآيات التي تؤكد أن الله محسن لا تنتهي. يعني هذا الصوان، هذه السطوح والتجاويف ليغطي كل الاتجاهات. أي صوت يتعامد مع سطح من سطوح الصوان بالأذن. طيب، ثقب الأذن لو كان أوسع بقليل، الطفل دون أن يشعر يخرق غشاء طبله. ثقب الأذن أضيق من أي إصبع، من أصغر إصبع. إنسان الآن يحمل ابنه من إيده. طيب، معنى الأربطة هنا مدروسة بشكل أنها تحمل جسم الطفل، وأيام الأب يكون غضبان يحمله بعنف، يعني الوزن تضاعف. أيام تقتني محفظة تملأها بالأغراض تحملها تنخلع يدها، يكون بدك صناعة غير متقنة. طيب، كيف الإنسان مدروس أنه وزنه متناسب مع متانة الأربطة التي فيه؟ الذي أحسن كل شيء خلقه. لذلك أيها الإخوة، الآن في عنا أمر. الأمر: إن الله يأمر بالعدل والإحسان. أنت مأمور بالعدل ومأمور مع العدل بالإحسان. فأحياناً المشكلة تحل بالإحسان لا بالعدل. يعني فلان ليس له عندك شيء، صح، لكنه بحاجة إلى مساعدتك. فأنت حينما تفهم هذه الآية يمكن أن تحل بهذه الآية آلاف المشكلات. في قضية لا تحل بالعدل، يجب أن تصرفه، يجب أن تدمره، يجب أن تفضحه. أما بالإحسان يجب أن تعينه على الشيطان. لذلك التوجيه الدقيق أن تعين أخاك على الشيطان، لا أن تعين الشيطان على أخيك. أيام إنسان له جار سيء جدا جدا سيء، يستطيع أن يقطع لسانه، لا بالمقص بل بالإحسان. الإحسان يسكت. وأنا أنصح إنسان عنده جار سيء أن يقدم له هدية، بتلاقي الأمور كلها انضبطت. من يقطع لسانه يعني من يحسن إليه حتى يسكت. بالبر يستعبد الحر. والله أيها الإخوة، موضوع الإحسان يدور مع الإنسان في كل حياته. يعني سمعت عن قاضي أمر بحجز حرية إنسان، فالمحامي قدم طلب لإطلاق سراحه، ما استجاب القاضي، ما له قنعان. قدم طلب ثاني، طلب ثالث، طلب رابع، طلب خامس، القاضي ما استجاب. فموكلو المحامي عزلوه وعينوا محامياً جديداً. القاضي
بعد أن عين محامي جديد بدا له أن يطلق سراحه، فإن أطلق سراحه يسقط الأول ويتألق الثاني. قال: ائتوني بالمحامي السابق ليقدم طلب إخلاء سبيل حتى أخلي سبيله. ما قبل أن يخلي سبيله إلا بطلب من المحامي السابق. منتهى الإحسان. يعني هو كان غير قانع بإطلاق سراحه، فما استجاب ل5 طلبات. أما لما بدا له أن يطلق سراحه صار في محامي جديد سوف يصول ويجول بهذه من طلب. أول طلب أطلق سراحه، ائتوني بالمحامي السابق ليقدم طلبا لإطلاق سراحه حتى أطلق سراحه. يعني الإحسان أن تفكر. أيام في ابتسامة بغير مكان فيها إساءة، أيام جلسة فيها كبر، أيام سؤال: ماذا قدم لك زوجك في العيد؟ يحبها وتحبه، وزوجها فقير، ضعضعة، يعني حجمة، أربكة، ثم هي تألمت، ما قدم لي شيء فعلا. هذا سؤال محرج. أنت أينما دخلت يجب أن تحبب الناس بالله عز وجل، لا أن تكرههم بحياتهم. والله مرة بذكر دخلت لبيت، يعني حجم غرفة الضيوف غير معقول إطلاقاً، يعني ما في مكان للجلوس. خجل، قلت له: بالعكس، سيد الخلق وحبيب الحق غرفته لا تكفي لصلاته ونوم زوجته، وهو قمة البشر. استبشر. أنت زرت أختك، يجب أن تمتن علاقتها بزوجها عن طريق الثناء على زوجها، على أخلاقه، مو على دخله. كم دخله؟ ما بيكفيكم المبلغ. هذا عدم إحسان. هذا الإحسان أن تلاحظ نفسك على الخطرة، على الكلمة، على النظرة، على الابتسامة. أحياناً ابتسامة في غير مكان إساءة. إن الله كتب الإحسان على كل شيء للذين أحسنوا الحسنى. إن الله يأمر بالعدل والإحسان. خلق السماوات والأرض بالحق وصوركم فأحسن صوركم وإليه المصير. النبي علمنا أنك إذا وقفت على المرآة ورأيت خلقك سليماً قل: يا رب، كما حسنت خلقي فحسن خلقي. يعني في عاهات، في دمامة، أحياناً في مشكلة، في عضو مبتور، اللهم كما حسنت خلقي فحسن خلقي. قال: فتبارك الله أحسن الخالقين. يعني غسيل الدم بالكلية الصناعية يحتاج إلى عدة ساعات، بعتقد 6 ساعات، كل أسبوع 3 مرات، وكل مرة من مكان. أما الله هيأ لك كلية حجمها كالبيضة، بلا صوت وبلا تعب وبلا مشقة وبلا أجر، تصفية تامة. وسمعت من بعض الإخوة الأطباء أن الكلية الواحدة فيها 10 أضعاف حاجتك، الكليتين 20 ضعف. احتياط. لذلك يمكن أن يستغني الإنسان عن إحدى كليتيه. الذي أحسن كل شيء خلقه. فهذه الآية تدور مع الإنسان، مع خلق الإنسان، مع حاجاته، مع طعامه، مع شرابه. فلينظر الإنسان مما خلق، خلق من ماء دافق، بحاجة إلى حوين واحد. باللقاء الزوجي، أيام الزوج بيفرز من 300 مليون ل 500 مليون حوين. الذي أحسن كل شيء خلقه. تبارك الله أحسن الخالقين. يعني كم خالق فيه؟ في خالق واحد، لكن الله عز وجل سمى الصانع مجازاً خالق، وازن بين غسيل الكلية الصناعية وبين الكلية الطبيعية، وازن بين آلة التصوير يلي فيها بالميليمتر
10,000 مستقبل ضوئي، وبين عينك يلي فيها بالمليمتر بالشبكية 100 مليون مستقبل ضوئي. بالشبكية بكل مليمتر مربع، هي الشبكية ميلي وثلث، فيها 130 مليون عصية ومخروط، فبالميلي في 100 مليون مستقبل ضوئي، عصيات ومخاريط للون الأبيض والأسود والألوان. لذلك أنت تفرق بين 8 ملايين لون. الذي أحسن كل شيء خلقه. معاذ الله، إنه ربي أحسن مثواي. يعني جعلك من أب، هذه نعمة كبيرة، لك أب معروف، لك أم طاهرة شريفة، عندك أولاد، بيتك مستقر، هذا من نعم الله الكبرى. لذلك الآية الكريمة: وابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة ولا تنس نصيبك من الدنيا. أي شيء آتاك الله إياه ينبغي أن يوظف للآخرة. كيف؟ قال: ولا تنس نصيبك من الدنيا، لا تنس المهمة التي أتيت من أجلها، وأحسن كما أحسن الله إليك. هذا أمر آخر، أحسن كما أحسن الله إليك. الله عز وجل صبر عليك حتى اهتديت، فإذا عندك زوجة لم تستقم على أمر الله اصبر عليها، لا تأخذها بالعنف، الله كان حليم عليك. كيف أن الله صبر عليك؟ اصبر عليها. كيف أن الله ذكرك؟ ذكر الآخرين. وأحسن كما أحسن الله إليك ولا تبغي الفساد في الأرض. والحمد لله رب العالمين.